مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل علي، يا ربي سلم علي، يا ربي صل عليه صلوات الله عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين في يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، طلب مني أن ألقي كلمة نصيحة لنفسي ونصيحة لكم يا طلبة العلم الكرام. صاحب كل شكل معجون، هذا شيخ علي ما شاء الله كان إمام الأئمة، فإذا بلدتكم لاهور بلدة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله أولا وبركاته. مرحبا بكم. يا مرحبا. نحن محظوظون جدا بوجودك هنا. الحمد لله. أرجو أن تخبرنا عن بعض الطرق التي يزيد بها حب الرسول صلى الله عليه وسلم في قلوبنا. فحب رسول الله صلى الله عليه وسلم هو فرض العين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده والناس أجمعين. يا غوثية، يا غوثية، أنا تحقيق، أنا حيدر، يا علي. إن شاء الله تعالى نمشي على منهاجنا إن شاء الله، المنهاج النبوي المصطفوي الأبوي. وصلى الله وسلم على سيدنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل علي، يا ربي سلم علي، يا ربي صل عليه صلوات الله عليه.